llenen sus bolsillos o váyanse en paz. O vengan a pelear conmigo y mueran. جاس فرينج الشخصية اللي بتمثل الانضباط والتخطيط على أكمل وجه. الظهور الأول لجاس فرينج كان في مسلسل بريكنج باد بشكل راجل محترم لابس اليونيفورم والجرافطة وبيتكلم بأسلوب راقي جدا مع الزباين اللي بيقولوا في مطعم الفرايد تشيكن اللي هو مؤسس الفروع بتاعتها. وبتيجي هنا أول صفة لجاس فرينج وهي السرية التامة وعدم الظهور إلا في الوقت المطلوب. حتى نشوف هنا والت وهو بيكلمه على أساس إن هو زعيم عصابة المخدرات، ولكن هنا بيكمل كلامه بالطريقة بتاعته الراقية لحد ما والت يقول له أنا عارف إن الشخص اللي قال لي عليه سول جودمان هو شخص حريص جدا. ومن هنا بنلاقي جاس اتحول ووشه قلب واتكلم مع والت بشخصيته الحقيقية وقال له إن صاحبك اللي كان جاي معاك المطعم امبارح عشان تتفقوا معايا كان شارب، ودي مش أصول شغلي من الأول. ومن هنا ابتدت رحلة جاس اللي كلها عبقرية وذكاء. جاس فرينج المسيطر والمتلاعب بكل اللي حواليه وبيفرض سلطته على كل اللي اتعامل معاهم، ولكن بطريقته هو. بدأت حكاية جاس في مسلسل بريكنج باد لما كان عايز هو وصديقه يدخلوا في عالم المخدرات بالمخدر الجديد اللي معاهم، ولكن جاس عمل خطأ خلى الكارتيل ما تتهاونش فيه معاه، وعمل حركة الأول بحيث إن هو يعني بيلفت الأنظار بتاعة الكارتيل عشان يشوفوا الشغل بتاعه، ولكن حصل العكس تماما. اتفقوا على ميعاد والكارتيل اللي خلت الاتنين يجوا وبيفهموهم إن اللي عملوه ده مش لفت أنظار، ده استهزاء بالكارتيل، وقتلوا صاحبه ماكس. ومن هنا اتولد غريزة الانتقام في جاس، الغريزة اللي هيمشي بيها طول حياته واللي هتشكلها بمعنى الكلمة. حرفيا ما شفت الشخصية شريرة منضبطة بالأسلوب ده قبل كده. كل حركة محسوبة، كل حاجة بيعملها ليها هدف ورؤية مستقبلية. انت بتتكلم على رئيس دولة مش رئيس عصابة، وده بيظهر في لبسه في أول مشهد باليونيفورم الأصفر والجرافطة وأسلوب كلامه اللبق وحذره في كل كلمة بيقولها. كان بينظف الترابيزات بنفسه بعد ما الزباين تمشي رغم إنه المالك. ولا مشهد الروتين الصباحي بتاعه وهو لبسه متناسق ومرتب بشكل يدل إن عنده وسواس قهري. أول ما صاحبه ماكس مات ظهر بشكل منضبط وما انفجرش وبصله بهدوء وهو في المشرحة. ولما راح قتل فيكتور دخل بكل هدوء ونظام، وبعد كده لبس وقتله وقلع ومشي عادي جدا. أما كان بيراجع المعمل الجديد مع والتر اتعصب جدا من بقع على الأرض، وده دليل على هوسه بالنظافة كمان. بيروح لهيكتور كل زيارة وبيقول له look at me، ومعنى كده انه بيتحكم في التزامه بالخطة. ولما حس انه متراقب في مسلسل بيتر كول سول راح لحديقة عامة عشان يعرف يشوف من جميع الاتجاهات. جاس ما كانش رئيس عصابة، انا عايز اقول لك ان جاس عمل علاقات مع اكبر ناس دبلوماسية في الدولة، ومع ذلك كان صاحب مكاتب ومخازن وشاحنات. جاس لما راح لوالتر يزوره ويشوف سكايلر ما كانش عشان عايز يقوي العلاقة بينهم، ولكن كان عايز يضغط على والتر ويكسب ثقة سكايلر. جاس كان طول الوقت بيهيأ لوالتر إن جيسي مش مهم في اللعبة دي، وفي نفس الوقت كان بيعلي جيسي تدريجيا، وبكده كان بيضرب العلاقة بينهم هما الاتنين من غير ما يحسوا. جاس كان عارف إن جيسي محتاج تقدير من أي حد عشان عيلته ما كانتش مقدراه وطردته من البيت بسبب الشغل في المخدرات وإدمانه، فكان بيستغل ده لصالحه دايما واشتغل على الحتة دي كتير لحد ما وصل لجيسي إن والتر لازم يموت. جاس لما كان بيزور هيكتور كان بيزوره عشان دي تبع خطته، وهي السيطرة والإذلال والتعذيب النفسي قبل ما يخلص عليه. وجاس لما حب يتلاعب على مايك في الأول في مسلسل بيتر كول سول، هو عارف إن مايك ذكي جدا، فخلى مايك يستخدم ذكائه ضد نفسه. جاس كان تعامله مع الكارتيل مختلف شوية لأنه عارف إن الكارتيل حرب طويلة الأمد، فكان بيعمل نوع تاني رديء من الميس الأزرق ويبيعه لهم، حتى الشرطة والقيادات العامة كلها. جاس عرف يتلعب عليهم ودخل معاهم بصفته رجل الأعمال.
ولا ناتشو اللي كان عامل نفسه متعاطف معاه بس عشان يروح ينفذ العملية بتاعه وهي قتل لالو سلامانكا؟ جاس كان عنده هوس أمني وكان بيفترض دايما إن كل اللي حواليه ممكن يشكلوا له تهديد أمني في أي وقت، والدليل على ده استخدامه لهواتف محمول مختلفة وما بيتصلش مرتين من نفس المكان. ونيجي هنا على أكبر عملية سرية عملها جاس في المسلسل، وهي بناء المعمل السري تحت الأرض. هنا السرية اتقلبت لجنون. جاس ما كانش بيهزر مع أي حد بخصوص المعمل لدرجة إن محدش يقدر يقول ميم من كلمة معمل، وكان جايب العمال والمهندسين من ألمانيا مخصوص، وكان في شروط للشغل إنهم مش هيخرجوا من المعمل ده إلا لما يخلصوه، وخروجهم بيبقى محدود جدا. وفي مرة المهندس اللي مسؤول عن المعمل وهو في بار بيسهر ونطق بحاجات ليها علاقة عن المعمل، وجاس ما فكرش لحظة في قتله. وزي ما أنا قلت لك، الهوس في التنظيم ده كله هو الخوف. بيشك، بيدقق، بيحسب، بيراقب، ما بيأمنش لحد، وكل ده بهدوء وثبات رهيب. ونيجي هنا بقى للآفة الوحيدة اللي موجودة عند جاس فرينج، وهي غريزة الانتقام. الخيط اللي أنهى حياته، بالرغم إن جاس فرينج كان عقل منظم وبارد ومسيطر، إلا إن في غريزة واحدة بس كانت بتكسره من جوه، غريزة الانتقام. موت ماكس قدام عينه كان اللحظة اللي كسرت إنسانيته، ومن بعدها بقى كل اللي بيعمله من أول مشروع لوس بولوس لحد الحرب مع الكارتيل مش هدفه الشغل ولا السلطة. هدفه الوحيد إنه يمحي كل شخص شارك في اللي حصل لماكس. الغريزة دي كانت نقطة ضعفه الوحيدة، لأنه حولت صبره لهوس. بقى مستعد يستنى سنين عشان ياخد حقه، عامته عن المخاطر الحقيقية. ركز على هيكتور لدرجة إنه ما شافش خطة والتر، خلته يفكر بقلبه مش بعقله لأول مرة. في النهاية الراجل اللي كان معروف بأكبر صفاته، وهي الانضباط والهدوء والتنظيم، انهار بسبب الصفة اللي حاول يخبيها سنين، الرغبة العميقة في الانتقام. وده اللي أنهى جاس، مش القنبلة. الانتقام هو اللي قتله قبل ما القنبلة تنفجر. Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.